جهاد اللي ما يرحم لا شايب لا صغير، جهاد تاع جهال غير بالشفرة والسكين. مش من دين جايبيه، مش من دين بين يديه، سيد يقتل bébé بين عينين تاع والديه ويسميها جهاد باسم فقه القصاص. بومبا في ال marché الناس الكل تمس sur place، يصدم عبقار في البلايص المعزولة، يذبح الناس باسم السيرة وباسم السنة، مكتوبة في الصورة ولا هما اللي فسروها، عادوا يجيبوا الكاميرا والعملية يصوروها، العباد يقصوها والموس يتجبد، يحبوا التعذيب والتشويه بالجدد، يقطعوا العبد من تحت حتى للفوق، والراس ينحلوه يلعبوا بيه ballon foot، يقتلوا الجنين فيك يرشموا بالبيا، ويقول لك عند ربي ويقعد حسب النية. هذه هي بالنسبة ليهم دين الإسلام، يعني قطع اليدين الودنين واللسان. جهاد تاع إبليس، جهاد تاع دمير، جهاد تاع إرهاب، تاع كفية وتاع كريمة، جهاد اللي ما يرحم لا شايب لا صغير، جهاد تاع.